سلمي على ستو ميمي، يا مرحبا. يلا سلمي عليها، بدي ابعث لها مقطع فيديو حتاخذك عند رفيق وادم. يلا. ما قلت انه ليزو؟ لا نحن نروح عندهم. يلا. لك ليش عزلت البيت يا ماما؟ انت عزلت البيت ما شاء الله كله؟ ايه. هذا انت هيك مرتبه المخدات؟ فكرة ازاي انا خالته غدا. ايه خلص رح نخليها تيجي انت خالته غدا. يلا ديدي، يلا ديدي، يلا ديدي، يلا ديدي، عزلت غرستي كمان. يلا ديدي. ماما عزلت غرستي. يلا ديدي. ماما اعطيني احكي معك. لا من هاي احكي، انا بصور. كيفك ستة؟ ايه يا كيف صحتك؟ بتزل عنا؟ كيفك يا ستو؟ كيفك يا ستو؟ كيف صحتك؟ كيف الاخبار اللي عندي؟ كك كك. انت منيحة؟ روحي جيبي الطيارة وشعليها يا حمودي. منيحة انت يا ستو؟ انت ليش ما عم تزي؟ ما بيسمحوا لك يا ستو، قليلة بس انت. نحن بكرة بس تحسي بننزل عندك يا ستو على الطيارة، على الطيارة الكبيرة. بس بتفكري بننزل عندك بقى بتشوفينا. بوسي حمودي، بوسي ليكي عم يطلع فيكي. رب الحنوني انا. يا ما.